السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يا البنات جيتكم يعني بوصفة جديدة اللي هي فطيرة محشية بالخضر. الفطيرة هذه بنينة بزاف، يعني ما تمنيش عقلك، يعني ما فيها حتى حاجة، وفوق هذا الشيء كل بنينة. واش المقادير تاعها؟ فيها في la pâte، دوكا نهضروا على la pâte. كاين كاس حليب، تحطي كاس حليب، تحطي مغرفة سكر، مغرفة كبيرة، مغرفة كبيرة سكر، مغرفة كبيرة خميرة الكسرة، ها وتحكمي تخلطي هاد المقادير كل، تخلطيهم مع بعضهم. ها تخلطي هاد المكونات مع بعضهم. واش راح نزيدو دركا؟ نزيدو عظمه، نحطو شوية ملح، هادو هما المقادير البنات، ما فيها حتى حاجة. يعني واخر مكون هو نص كاس زيت. الزيت هو اخر حاجة نحطوه. ودوك واش راح نديرو؟ دوكا نزيدو غير الفرينة ونشيحو la pâte هاد الخليط. البنات هنايا ما عنديش مقدار تاع الفرينة، الفرينة هنايا تشيحي بها وخلاص، تجيك عجينه متماسكة، طرية متماسكة، ما هي طرية بزاف ما تقدريش تحليها، ما هي يابسة ما تقدريش تخدمي بها. تخلطي كلشي في بعضها، ما تخليهاش خلاص يعني تقولي تخليها ترتاح ولا. دركا كي نشيحو بالفرينه ونخلصو، اللي تولي تخليها ترتاح. كي تشوفي هاد الضعف ال volume تاعها واللي خدمي بها. ها تخدمي غير بالمغرفه. ولا كان حبيتي ديريها، انا ال moule تاعي مدور، الا كان حبيتي ديريها في moule يجي carré كبير، doubler برك المقادير. شوفوا البنات هي مازالت طرية خلاص. ها شيحوا على قد ما تقدروا. انا ما نستعملش يدي حتى نشيح. نولي هنايا نستعمل يدي. même الحشويه البنات ما تقيدوش خلاص بيا الحشو. انا الشيء اللي عندي في الفريجيدير درته. شوفوا انا درت بطاطا، درت بيضنجان، درت بصله درت زوج حبات كبار. وتحطي فرماج، تحطي crème fraîche، حطي زيتون، حطي الاخر viande hachée، حطي صدرة الدجاج، حطي واش حبيتي. خاطر شي محشيه من داخل الشي اللي تقدري. اللي ما عندهاش خلاص دير الحشو تاع محجوبة، يعني طماطم وبصله، طماطم وبصله، وتحط الفرماج. يعني هادو اقتراحات برك. دوكا البنات نلم العجينة. راهي طرية خلاص. هكا انا نزيد لها البنات شوية فرينه، على خاطرش من بعد كي تضاعف الحجم تاعها، كي يتضاعف كي تخمر يزيد تطرى. كما يقولوها دلكوها بشوية برك، يعني ماشي تنوضي تعجني فيها. البنات بعد ما هذيك la pâte قلت لكم هاي رتحت مليح، شاف دوك كي تعود تخدمي فيها هي تعطيك الطوع. قسمتها على زوج خبزات، هذه الخبزة الاولى دوك نحلها هكا. قلت لكم خفيفة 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 خلاص، تعرفوا يعني تعطيك على كيف تخدها تحل وحدها، يعني مش قادرة خلاص نتكا عليها. شوف الشكل اللي حبيتيه تتحل، شوف بيدك برك تحليها. البنات كي حليت الخبزة الاولى ها شوفوا ال moule تاعي، هذا هو المقرنج هذا تاع les tartelettes. انت خيري اي moule عندك، ما يهمش الشكل تاعو، الشي اللي عندك ديري به. قلت لكم البنات انا هنا عندي، شوفوا عندي هذا بيضنجان قصيته هكا ديدي، قصيته ديدي وقليته. نتوما الخضر اللي عندكم كامل، قلت لكم انا ما لقيتوش اش ديروا، ديروا لو كان هذيك الواحد la farce تاع المحجوبه ثاني تصلح، بصح حطي لها الفرماج ما باه تبديلها برك الكو، حطي لها الفرماج. والفرماج تاع les portions ماشي لازم bonne qualité ولا. البنات هذه انا عندي هذه البصله ال violet، اي ماهيش محروقة، هذه لونها هكا violet. تما دوكا البيضة اللي ما نلقاوهاش، البيضة يجي غير في الصيف، ما لقيتهاش وليت دوب هذه ندبلتها برك، ماشي هكا لونها، لون كي عاد violet تما دارت خدات اللون هذا هكا. ودوك الاضافات اللي يحبوهم الاولاد وحدهم. البنات هذه هنايا هاني بعد ما حطيت هذا الفرماج اللي عندي، هذا تاع les portions، وكان عندي طريف هنا رابيتو. دوك ندير هاد الطبقة اللي من فوق. شوفوا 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 البنات كيف تتحلي. تعطيك الطاعد كيف كترتاح. ما يهمكمش في الشكل تاعها، دوك تحط في المول. المهم حليها رقيقه برك. شوفوا البنات، هكا نحتاجوها. والحاجة الاخرى اللي نديرها هي نعقب عليها هذا الحلال. البنات كيما عودتكم، هذه la pâte هذه اللي تفضل ما طيشوهاش، حطها في شكاره ال congélation، حطها في الفريجيدير من تحت، كي تخبزي زيديها. واش هو ديري لها حسابها برك. اللي كانت دير زوج دير نقول حنايا كيلو ونص، اللي كانت دير ثلاثة دير زوج كيلات ونص. المهم ما طيشوهاش وخلاص، ما نبدروش. البنات هاي la tarte تاعنا، انا اللي لقيتها هنايا مقونفليه، انا حننقبها شوية. هي normalement ما تستنقبش، بصح نقبتها خاطرش لقيتها هكا مقونفليه. المهم دوكا واش راح نديرو لها العظمة وتشوفوني كيف نديكوريها من فوق. البنات هنا راني قاعدة ندير لها في العظمة من فوق. شوفوا واش خلطت فيها، حطيت لها مغرفه حليب وشوية قهوة، علاه بتاخذ هذاك اللون الاحمر. شوفوني البنات، انا هنا كي بديت نطلق في العجينة اني بقات ال four. ال four دائما نديرو à fond parce que كلشي طايب، طيب غير العجينة نطيبها من فوق على خاطر شكل ال four تاعي يطيب من فوق، يطيب من تحت، ونزيد نشعلها من فوق. البنات انا هنا خلصت، دوك نديرها هكا الجلجلانيه برك. اللي عندها السينوج تاني تقدر ديرهم، تقدر ديريهم مع بعضهم. هذه هي الخبزة تاع نهار اليوم، نحطوها البنات الطيب ونرجعوا. البنات هذه هي la tarte تاعي اللي طيبتها، هذا وين جبتها من ال four. يعني نعطيكم astuce، انا هذه نديرها انايا، هذه حاجة تاعي انا. شوفوا البنات كي تخرجوا في خبز الدار ولا الشريك ولا بريوش ولا هكا tarte، مهم هادو اللي يطيبوا كيما هذه العجائن اللي يطيبوا كيما هكا، هزي شوية برك زبدة ما بين صباعك وديري السطح كامل هكا. علاه نديرو هذا السطح؟ منها تتنحى لكم ريحه العظام، منها السطح تاعكم يجي هكا يلمع، منها يطرى السطح ما يبقاش نقولوا حنايا هكا يابس، ما يجيكمش يابس. وبعد الزبدة خي بنينه هكا كي تذوب، كي تذوب فوق الحاجة خي تطلق هذيك البنه تاعها هكا. دوكا البنات واش راح ندير؟ دوكا نولي نقصها قدامكم. شوفوا البنات، ها تعرفوا واحد البنه لا تقاوم، الريحة تاعها تعرفوا كيفاه طالعه. ولا كان عند ال moule تاعك carré قصيه كاريات. سخونة.